السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في قناة حميد فيديو في حلقة أخرى من دورة تعلم المونتاج. اليوم غادي نشوفوا في افتر ايفيكت كيفاش غنديروا لا جيستيون دو بروجي او ليسباس دو ترافاي. كما تتشوفوا ليسباس دو ترافاي فيه بزاف ديال لي بانو. هاد لي بانو هادو راه يمكن لينا نبدلوا ليهم البلايص ونرتبوهم كما بغينا. بحال مثلا الا بغينا نبدلوا البلاصه ديال شي بانو يكفي نكليكيو عليه. ملي تكليكيو تيبان لكم واحد الاطار صفر داير به بحال هكا، ومن بعد تتجروا داك البانو. غير هو خاص ملي تكليكيو في هاد البلاصه هادي فاش كاينه السميه ديال البانو. هاد البلاصه هادي تديروا كليكي غليسي، يعني تتكليكيو تتبقاو مكليكيين وتتجروه. وكما تتشوفوا افتر ايفيكت تيقترح علينا البلايص اللي يمكن لينا نحطوا فيها هاد البانو هذا. يمكن لينا نحطوه في اي بلاصه بغينا كما تتشوفوا. مثلا هنايا ها هو دابا البانو هنا. دابا نفترضوا انني بغيت يبقى ديما هنايا. شنو غندير؟ بكل بساطه غادي نمشي لهنا ليسباس دو ترافاي وندير نوفيل اسباس دو ترافاي ونعطيه شي سميه، مثلا نيو سبيس وورك ولا ورك سبيس عفوا، و فاليدي بأوكي. ودابا تنشوفوا بلي ليسباس دو ترافاي ولات سميتو نيو ورك سبيس، ويمكن ليا نبدل كما بغيت. وراه ملي تتبدلوا البلاصه ديال شي بانو ولا تتسوبريميوه ولا شي حاجه، لونغيسترومون تيدار اوتوماتيك. يعني ملي تتسدوا افتر ايفيكتس وتتعاودوا تخدموه، كاع البانويات اللي بدلتوا ليهم الاماكن تيبقاو في الاماكن الجداد ديالهم حتى تتعاودوا تغيروها مره ثانيه الا بغيتوا. وشي بانو حيدتوه من ليسباس دو ترافاي راه يمكن لكم ترجعوه يبان عاوتاني من جديد. غير تتكليكيو على فونيتر وتتقلبوا على داك البانو اللي بغيتوه يبان وتتكليكيو عليه وتيبان بكل بساطه. انا مثلا الا بغيت نسوبريمي هاد ليسباس دو ترافاي اللي كرييت، الا ما بقاش عاجبني، يكفي نمشي هنايا نكليكي على سوبريمي ليسباس دو ترافاي. غير هو انا دابا تنتواجد فيه ما يمكنش يتسوبريمي، خصني نخرج منه. يعني نوتر اسباس دو ترافاي، مثلا ليسباس دو ترافاي ستاندار ها هو عاد. يعني نكليكي على سوبريمي ليسباس دو ترافاي، تتحل هاد لا فونيتر، وهنا غادي نختار داك ليسباس دو ترافاي اللي ما بقيتش محتاج، نيو ورك سبيس، حيت هو اللي بغيت نسوبريمي. نفاليدي باوكي وها هو مشى. يعني دابا الا طليت هنايا ما غاديش نلقاه. ها هو صافي ما بقاش. دابا غادي ندوزو نشوفو لا جيستيون دو بروجي. هاد البانو بروجي هو فاش تنحطو كاع الفيديوهات وتصاوروا اي حاجه بغينا نديروا ليها المونتاج. باش نديروا شي حاجه هنايا تنمشيو لهنا فيشيي وتنهبطوا لامبورتي، تنختاروا فيشيي. انا داكشي كاع اللي غنحتاج في المونتاج ديجا عزلته هنايا في هذا الدوسي. يعني انا غادي نسيليكسيوني هذا الشيء كامل بحال هكا ونكليكي على اوفرير، تيولي نيشان هنايا كما تتشوفوا. هنا تيتكتب التيب ديال الفيشيي، وهاد الالوان هادو هما غير باش الا بغينا نلقاو شي حاجه دغيا تنعرفوها غير من اللون ديال هاد المربعه. يمكن لينا نبدلوا اللون ديال هاد المربعه، نكليكيو عليها تيطلعوا لينا بزاف ديال الالوان. تنختاروا اللون اللي بغيناه بحال مثلا هذا، وها هو اللون تبدل. اول حاجه نديروها باش تسهل علينا الخدمه هي ننظموا هذا الشيء. خص هذا الشيء يكون بيان اورغانيزي. يعني يمكن لينا نكرييو دي دوسيي. تنكليكيو هنايا تنكرييو واحد الدوسيي تنسميوه مثلا فيديو. تناخذ كاع لي فيديو اللي عندنا هنايا وتنعزلوهم في هذا الدوسيي باش يكون داك الشيء مرتب. ونكريي دوسيي واحد اخر نسميه مثلا اوديو. واحد اخر نسميه ايماج. الا لاحظتوا درت واحد الخطا، درت دوسي ايماج داخل ديال اوديو. يعني الا جاب الله وقعتوا شي مره في هذا في خطا بحال هذا راه ماشي مشكل، غير غتكليكي على دوسي ايماج، كليكي غليسي تتجرو و تيخرج. يعني داكشي ساهل.
مم، هنا لي فيشي ديالنا مرتبين باغ اوردر الفابيتيك. يمكن لينا نرتبوهم باغ تيب الا بغينا. هنايا تنكليكيو هنايا وتيوليو باغ تيب، وملي تنقادو تنرتبو كاع لي فيشي اللي عندنا في الدواسه ديالهم، تتولي عندنا كومبوزيسيون مرتبه وناضيه. هذا الشيء اللي عندنا في هذه الحلقه. في الحلقه الجايه غادي نتعمقوا بزاف في الموضوع ديال بروجي وكومبوزيسيون وكيفاش غنخدموا بهم في المونتاج ديالنا. كان معكم حميد، شكرا على المشاهده وطلعوا لي فراسكم.